السلام عليكم ورحمة الله من قناة إسلام وان. في فيديو النهاردة هنتكلم عن إزاي تغير السماعة الخلفية لعربيتك لو السماعة كانت محروقة. السماعة اللي حضرتك شايفها دي اللي بتبقى ورا عند الإزاز. دلوقتي طبعا في عربيتي عشان أفك السماعة لازم أفك الكنبة الداخلية. طبعا الكنبة الداخلية الكرسي بيترفع لفوق، طبعا كليبسات فبتشيلها. الظهر مربوط بمسمارين، ادي اول مسمار اللي حضرتك شفته، وادي المسمار التاني بيبقى مربوط في ارضية العربية، هو مسمار 12. بنفك المسمارين، وبعد كده بعد ما نفك المسمارين بنرفع الظهر لفوق، لان هو متعلق في 3 خطاطيف زي خطاف كده متعلق فيه، او مشابك هو متعلق فيها من الظهر بتاع الكرسي. ايد من فوق وايد من تحت، ايد بتسحب لبره، اللي فوق بتسحب لبره، والايد اللي تحت بتزق لفوق زي ما حضرتك شايف. ادي كليبس من عند السماعه اليمين، وكليبس من عند السماعه الشمال، وكليبس في النص بتزق لفوق وتسحب الظهر لبره. كده الظهر طلع، كده طلع خالص. هنسلكه من الحزام ونطلع الظهر لبره، نطلع الظهر ونرجع لكم. طبعا بيبقى الظهر بتاع الفرش بتاع الموكيت بتاع السماعات بتبقى مربوطه بكليبسات بلاستيك زي ما حضرتك شفت كده. بنحط مفتاح بلدي تحت الفرش ونزق وننطر الكليبس البلاستيك عشان ما يتكسرش معانا، لو المفك ممكن يكسره. زي ما حضرتك شايف كده بنزق وننطر الكليبس. طبعا الموكيتة دي اكيد بقى لها فتره في العربيه، فممكن بالمره بدل فكيتها نغسلها غسله نظيفه وننضف لمبه الستوب بالمره. يعني نفك الكليبسات البلاستيك. هو الفرشه دي، فرشه الموكيت دي مربوطه ب3 كليبسات، واحد جنب السماعه اليمين، واحد جنب السماعه الشمال، واحد في ظهر لمبه الستوب. انا مركب ستاره خلفيه، هنزل الستاره. لو مش عندك الستاره خلاص مش موجوده، نسلك الستاره. اتمنى تكون الفيديوهات بتعجبكم وتنال اعجابكم، ويا ريت تدعمونا بلايك وسبسكرايب وتشترك في القناه وتساعدنا في نشر الفيديو. طبعا ما تسحب كده، فكينا الكليبسات كلها، ما تسحب الفرشه تمد ايدك من تحتها تسلك او تفك الدوايه بتاع لمبه الستوب. هي تمسك الدوايه تلفها شمال او يمين هتلاقيها طلعت معاك. ادي الدوايه اللمبه ظاهره قدام حضرتك في الفيديو. ادي السماعه اللي على اليمين دي السماعه الستاندر بتاع العربيه، السماعه الاصليه. السماعه اللي على الشمال دي انا كنت مغيرها قبل كده. اللي هتتغير عندي السماعه اللي على الشمال. السماعه دي حلتها قبل كده واتغيرت، فهنغيرها كمان مره لان هي دي باظت. ادي 4 مسامير بتبقى مربوطه بيهم السماعه. هنفك المسامير دي، انا بوريها لك في الاصلي، بس ايه هنفك بتاع السماعه اللي على الشمال. بنفك صليبه، ويا ريت يكون قصير عشان ما يخبطش منك في الازاز. ونفك المسامير، هي مسامير سن صاج قصيره. وبعد كده نرفع السماعه. طبعا السماعه لو لقيت الاصليه هتبقى الفيش زي ما هي، ما لقيتش الاصليه طبعا انا كنت مغيرها، فكنت اعمل لها سلكتين بترامل مختلفه. والفيشه اللي ظاهره قدام حضرتك ديت انا كنت لففها بشكرتون، عشان زي ما وضحت في الفيديو اللي قبل كده ان انا ما بحبش اقطع فيش. دي سماعه وولف 120 واط، مقاس 6 بوصه او 16 سنتي. وسماعه جلد مش ورق، بتبقى البيز بتاعها اعلى. طبعا السالب مع السالب والموجب مع الموجب بيبقى واضح في السماعة. الترميلة بتاع الموجب بتبقى عريضة عن التانية، عن السالب. زي ما حضرتك شايف الترميلة ديت مقطوعة، هربطها. يا ريت تدعمنا بلايك وسبسكرايب وتشترك في القناة. بعد ما قفلنا السماعة
هنحطها مكانها ونربطها رباط كويس، واهم حاجة تشد على المسامير بتاع الرباط عشان ما تكونش مهوية فتعمل ذبذبة اثناء التشغيل او تعمل زنة اثناء الدبة بتاع السماعة. هنشد على المسامير بتاعتها ونربطها ربطة كويسة. طبعا الوقت ما خدش اكتر من 10 دقايق او ربع ساعة بالكتير، وغيرت سماعة العربية بنفسك، ما احتجتش لا الكهربائي ولا لأي حد بتاع راديو كاسيت. يا ريت الرباط يكون كويس واربع مسامير. وبالمرة مادام فكينا الفرشة بتاع الموكيت ممكن نغسلها وننضفها تنظيفة حلوة، وهوريكم بالفعل انا هغسلها واوريكم الشكل النهائي في الاخر، وننضف التراب اللي ظاهر قدام حضراتكم ده بالمرة، وبعد كده نوريكم صوتها. طبعا حركة الرق في البيز باينة. واسيبكم تستمتعوا بكوليكشن الاغاني اللي ظاهر فيه حركة السماعة، ويا رب يكون الفيديو نال اعجابكم. الشكل النهائي بعد ما غسلنا الموكيتة وغسلنا فرشة السماعات وغسلنا الغطا بتاع السماعات وغسلنا زرار بتاع الستوب وغسلنا الستارة ونضفنا الجزء الخلفي للسيارة كله. وأتمنى الفيديو يكون عجبكم.